السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تجمعوا شويه الاخوان نهضروا عاوتاني اليوم في الحجر الصحي. حنا ديما الحجر الصحي، كنا في الحجر الصحي ياك. صباح الخير صباح الخير. حنا عندنا هنا فين نشوف اكزاكتومون شحال عندنا. حنا عندنا 6:30 ديال العشيه. كي داير السي رضوان؟ لاباس عليك؟ بخير. المغاربه اللي جالسين في الحجر الصحي تبارك الله عليكم، جيسبر تكونوا ولفتوا ياك. دونك غادي نهضروا اليوم على سي نبيل، اهلا سي سعد، تبارك الله عليكم. نهضروا على الكلوروكين. ان نتوما خوتي المغاربه كلشي كيهضر على الكلوروكين مع الكورونا فيروس، ولم اكن انتظر يعني هذيك الخلعه كامله. يعني الهضره بزاف في الفيسبوك ديال المغرب، اللي كيقول لك كيحيد الرجوله، اللي كيقول لك كيعمي، اللي كيقول لك كيقتل. الله يا ودي فين وصلتوا؟ دونك خصنا نهضروا معكم، الله يجازيكم بخير. بحال اللي كتعودوا منا ما كنكذبوش معكم، ما كنكذبوش، راه اللي كاينه كنقولوها لكم. القضيه ديال الكلوروكين، اهلا حنان. الكلوروكين واحد الدواء اللي كاين هذه من عشرات السنين، يعني ماشي عاد جابوه دابا. الكلوروكين عشرات السنين هو كاين. الكلوروكين كان كيتعطى في الاساس وفي الاصل للناس اللي فيهم الملاريا، يعني ذاك المرض الذي يصيب عن طريق واحد الناموسه هي اللي كتعض الانسان وكتدخل واحد البارازيت، وكيتعطى هذا المرض باش يقتل ذاك البارازيت باش الانسان ما كيكونش مضاعفات. وهذه الملاريا بحال اللي كتعلموا كاين واحد المناطق في المغرب اللي كاينه فيهم، ولكن اكثرها كتكون في الافريك اولا في الامريك دو سود، يعني وبزاف عند المناطق، ولكن البؤر اكثرهم هما اللي كيكونوا في هاد البلايص هكا. وهذا من واحد المرض اللي يقدر الانسان مثلا ما فيه والو، انت راه جالس في المغرب بخير وعلى خير، بغيتي تمشي لافريقيا تسارى، ولا باغي تتبع الكره، ولا عندك شي حاجه مشيتي لافريقيا ورجعتي، تقدر تجيب هذا المرض هذا، تقدر توصل لافريقيا بخير وعلى خير، غدوز واحد يومين و 3 ايام غيبان فيك هذا المرض، الاعراض ديال الملاريا. دونك هذا الكلوروكين كيدار شحال هذه. شوف اخوان المغاربه، انا دابا كنهضر معكم مع الصباح، كنهضر مع الام المغربيه، مع الجده، مع الجد، داكشي باش هذا الصباح كنهضروا مع الدراري الصغار، يعني كلشي في الحجر الصحي كاملين. دونك غنهضروا بحال هكا كاع. شوف شريف اخويا اختي، كاع الدواء يعني الدواء شي حاجه كتشربها باش تولي مزيان ياك. كاع الدواء عنده مضاعفات، جميع الادويه بما فيهم لاسبيرين، دوليبران، اي دواء كتاخذو يقدر يدير لك مضاعفات ويقدر يقتلك، لان كاين الحساسيه. كاين الناس اللي كياخذوا الدواء ما كيوقع لهم والو، وكاين غير كياخذ الدواء يقدر يطيح يموت، يدير واحد الحساسيه، واحد لو جون ديال واحد الحساسيه يموت. يلا لاسبيرين، غير لاسبيرين وحده يشربوها 100، يشربها واحد يطيح تما يموت. واش فهمتوا؟ الا ما كان السبيطار حدا وما كان، ويعني ولا ما كانش يعني الاسعافات الاوليه، فهمتوا؟ يعني اي مرض غادي يدير لك المضاعفات. ونزيدوا نعاودوا الله يجازيكم بخير. الكلوروكين راه ماشي انت دابا جالس مع دابا في الدار كتقول باش ما يشدنيش الكورونا فيروس انا نمشي نسبقو نشرب الكلوروكين. لا، الكلوروكين قلنا لكم اخوتنا المغاربه ما كاينش هناك ابحاث رسميه مؤكده 1000% بان الدواء كيداوي الكورونا فيروس. يقول اللي بغى يقولها. حنا كاطباء مغاربه، حنا اخوتنا المغاربه كنهضروا مع المغاربه ديالنا، المغاربه الحقيقيين هما اللي كنهضروا معاهم، ما هذاك اللي كيعبدوا الفرنسيس. الله يعاونك، انا كنهضر مع المغربي الحقيقي والمغاربه الحقيقيين، ولاد الشعب بحالنا بحالكم، نفتخر بكم وتفتخروا بنا. كنقول لك جميع الناس اللي شرشر دابا في العالم ما كاينش دواء واحد كيداوي، كلشي في التجربه بما فيهم الكلوروكين. خرج واحد الفرنساوي هزو، بقات واحد الجعجعه وداك العقده ديال الاجنبي اللي فينا حنا وفي شمال افريقيا وتقريبا في العرب كاملين، وديك العقده الاجنبي، لان سي بسيكولوجيك. الواحد كيشوف الاجنبي كيقول لنا لا هذه عقده، الوغ كو حنا كمسلمين وكانسان وكعرب عندنا العقل، كامازيغ عندنا العقل، ربي عطانا العقل باش نخدموه. الفرنسيس مسحوا لنا العقل، الغربيين، وهذه كنقول لجميع الناس الغربيين من بين يعني الحرب اللي داروا علينا، الحرب ديال السلوكيه اللي داروا علينا والنفسيه اللي داروا علينا، مسحوا لنا المخ. ستادير هو اللي كيفكر. الغربي بغاك تاكل وتشرب وتمشي للطواليت صافي، ما تفكرش، ما تخدمش عقلك. داكشي اللي دايرين لنا الفرنسيس. دابا الفرنسيس هما لنا واحد تما قال لك لقى واحد الدواء، وصانوفي خرج لنا العثماني دغيا كيزرب، مره كيقول، مره كيزقل. الزرب قال لك وصانو، قال لك هاد الدواء هذا راه كيتصاوب في المغرب. انا بيدي كنت ويلي اذا هذا شي مغربي كيصاوبوا. لا، صانوفي ديال فرنسا، الفلوس يعني غيمشيو لفرنسا. احنا بدينا كنعطيو الفلوس لفرنسا اللي طاحت،
فرنسا اللي طاحت كاع اوروبا كامله، الاوروبيين بانفسهم العلماء يشهدون بان اوروبا طاحت. هذا العثماني دابا بدا كيعطي الفلوس لصانوفي، بس صانوفي عطوها لفرنسا، فهمتوا؟ دونك هادشي كله اللي عرفناه، ما ندخلوش التفاصيل الله يرحم والديكم اخوتنا المغاربه، خلينا نهضروا مع العائلات، نهضروا سيرتو على الدواء. دونك الدواء اخوتنا المغاربه كيتعطى هذا الكلوروكين حتى كيكون فيك هذا المرض الله يسر ودخلتي للسبيطار والمضاعفات وقربتي تموت، عاد كنعطيو الدواء. يعني ما عطيناكش دواء غتموت والله ما كنقولوا نعطيوها الدواء ان شاء الله يكون خير. دونك الدواء يقدر يجي مزيان يقدر ما يكونش مزيان. المضاعفات اللي شويه خطيره فيه هذه معروفه، هذه يا اما غادي يقيس لك العينين، يا اما غيقيس لك النيف، يا اما كيضرب في القلب، كيقيس الكلاوي، كيقيس الكبده، يقدر يقول لك بحال اللي قلت لك تاكل حبه وحده طيح دير انونجيو اديم تموت. يعني جميع الاعراض يعني الثانويه ولا لي زافي سكوندير يقدر يعطيها الدواء الكلوروكين. اللي خصكم تعرفوا اخوتنا المغاربه، اولا شنو قلت لكم الفيديو اللي قبل من هذا، قلت لكم ما بغيناش نوصلوا الكلوروكين. اخوتي المغاربه اللي بغيت انا ما نوصلوش كلوروكين، نتوما تجلسوا معنا هنا الوقايه، حنا جالسين مع بعضياتنا، حنا كاين شي كلوروكين تبع داكشي اللي كنقولوا حنا واللي كنسمعوا من الناس. شو دابا حنا ما كنجي عندكم لاحظتوا على يومين 3 ايام حتى انقي الاخبار كنجي كنعطيكم اللي كاين واللي يفككم. وجوسكا ماتنون الناس اللي تابعينا في هذه لاباج، انا كنظن العدو والحبيب راه يشهد بان عمري ما كذبت عليكم في هذه المسائل ديال الصحه. شحال من مرات كنقول هذوك الاعداء اللي كيقول لك كنبان له انا عدو ولو ان عزازين عليا كلهم، كنقول له شوف كرهني كيفاش ما بغيتي تكرهني، ولكن الا مرضتي ومرضوا والديك طلب السلامه تلقى واحد بحالي في المستعجلات صافي. اما من بعد بيناتنا سيدي ربي هو اللي كيعرف شنو كاين. دونك اخوتنا المغاربه لا كلوروكين ما خصكش تخلع، لان ما غتعطالكش دابا، وإلا تعطات لك راه غتكون في السبيطار، ما خصكش تاكلو انت في الدار، لا في السبيطار، وكاين المراقبه وكاين الوسائل وكاين الاطباء وكاين الممرضين. اذا ما بغيناش نوصلوا لداكشي صافي، هادشي اللي بغينا نقول لكم، ما بغيناكمش اخوتنا المغاربه الله يرحم الوالدين توصلوا لداكشي. انا بغيت نقول لكم بان الحجر الصحي في ماليزيا، من اين اتكلم كوالالمبور، كان في الاول حتى 31 مارس، في الاول البارح ردوا حتى 14 ابريل. وباش تعرف الامور يعني سيريوز، يعني الناس عارفين بان لامباكت ايكونوميك والاقتصاد وهذا بحال المغرب، ولو ان المغرب راه غير الله يستر، ولكن هاد الناس هما اللي عندهم مينيسيو وكيبغيو الحق للمجتمع للمواطن ديالهم في الدرجه الاولى، وكيبغيو حتى الناس اللي جايين. يعني هاد الناس ماشي عاديين. القاره الاسيويه قال الاستاذ المنجره هي اللي تصلح لنا نتصاحبوا معاهم المستقبل، اما ديك اوروبا امريكا غير نساوهم. راك شفتوا شنو واقع غير بيناتهم ناضوا كيتقاتلوا، وشفتوا القرصنه ديال الادويه، ودابا رجعنا فيها في السيبه من اوروبا. شكون اللي كان كينوي نوصلوا لهذا الشيء؟ واحد مسيطر الدواء من واحد البلاد، داز من واحد البلاد طيروا داك الدواء داه لراسهم وخلوا داك البلاد بلاد. شوف وين وصلت اوروبا، وهذا الشيء حسينا به اخوتنا المغاربه، حسينا به، وقال الاستاذ المنجره وقالوها الناس اللي كيفهموا وهكاك. وتحاربنا قلت لكم من ولاد بلادنا، يعني ولاد بلادنا اللي خصهم يساندونا، بحال دابا مغربي ساند الطبيب المغربي، وحاربنا علاش؟ لان في اوروبا وعنده الفلوس والناسيوناليتي ولعبوا لهم الدماغ. الاوروبيين الفرنسيس، الحرب النفسيه التي هي علينا حرب الدماغ اخوتنا المغاربه، ماشي بقى السلاح مش شحال هذه ما بقاش، الدماغ كيطحنك غير انت في دارك هو كيطحنك غير من الاذاعه، غير يلصق لك هذوك صحاب الرقيه الشرعيه ولا داك الدين اللي جابوا لنا مزور ديال سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وخربق العائلات وجبد العداوه، تجعل الناس خارجين في وسط الناس كتخاف على ولادها جالسين في الدور، هو خرج لكم ولادكم الالوفات الزرقاء، قال لك سير طلبوا سيدي ربي، هما هذوك خرجوهم غير باش يموتوا، هما كيتفرج باش يبقى غير هذا يقول لك عدو الله، هما الحكومه عدو الله ولا الملك والسبع، عرفتي داك الهضره اللي ما وصلتنا لوالو، اللي كنا كنقول لكم شحال هذه اخوتنا المغرب، كنقولوا لكم كاين مشاكل في المغرب، كاين مشاكل اللي حنا الولاد ضحيه هذه المشاكل، ولكن نعايروا هذا، ولكن اون فوا توصل لا سيكوريتي يعني ديال والحياه الانسان، يعني نتوما راه ما كيبقى والو، كنشدوا المشاكل كامله، كنجمعوا المشاكل ديال الصحه ديال التعليم ديال الفقر ديال في هذه الساعه هذه كتجمد واحد الميكا كحله وكتشدها وكتحطها، ملي تسالات تعاود تجبد عاوتاني ديك الميكا ونبداو. ولكن دابا باش تفهموا يعني الضروره القصوى هو الانسان، هو ما نتقاسوش، وهذا المرض ما يدوش فينا وما يتزرعش في المجتمع، هذا هو الضروره القصوى. دابا ما تفكر لك حتى شي حاجه، دونك فكر فيك، فكر في والديك، فكر في المصلحه العامه، ودير بالك مع سيدي ربي. انا كنهضر مع الناس كبار، واحد السيد كيهضر مع داك النهار في واحد دوزيام ولا ما عرف شنو، قال له الشريف انا اش غندير، راجل كبير، قال له اش غندير انا في الدار، انا راه ولفت كنمشي للجامع حتى الصلاه ما مشيتش كل. شوف على الهضره، اين هي ونحن اقرب اليك من حبل الوريد. قارين القران الشريف اللي كتمشيو الله سبحانه وتعالى، شي حبل الوريد هو واحد العرق كيدوز هنا،
حبل الوريد عرق هنا، الوريد هنا شرايين. الله سبحانه وتعالى قريب ليك من هذا، يعني الله معاك صاحبي، الله سبحانه وتعالى معاك، يعني تكوروني غير جلس، ماشي انت اللي مشيتي للجامعه تجبر سيدي ربي شريف، الله يهديك. هادو كاين شي ناس ما كاين هكا، تعقلوا نهار اللي شدوا داك الارهابي الفيزازي اللي ما بقاش كيبان، نهار اللي شدوه الجامع واقفين فيها شي طنجه وتما ديك الجامع قال لك شدوا لنا الفيزازي والله ما عرف كيفاش هاد الصلاه غدوز. شو على هضره كي دايره الاخوان، يعني حنا ما كنعبدوش سيدي ربي، راسكم تفهموا هادشي. وهو أقرب إليكم من حبل الوريد، يعني الله سبحانه وتعالى معك، وهو معكم أينما كنتم. غير إلا سمعتوا هاد جوج ديال الآيات صغيورين ما تبقاش تهضر لي شنو درت تلفت الجامع هذا. احنا عارفين داك الناس كبار مساكن راه عندهم داك لي زابيتود كيمشي يصلي في الجامع والفجر ينوض، غير داك المشيه راه الحيويه. ولكن الشريف راه انا كنشرح لك بعدا غير باش تعرف نفسيا بان ما حتاش تمشي للجامع تلقى سيدي ربي، الله سبحانه وتعالى معاك، وراه هذا كذلك القران الله يرحم باك ماشي انا، وهو معكم اينما كنتم، وهو معكم وهو اقرب اليكم من حبل الوريد. دونك صافي ما تبقاش تظل نمشي. علاش كتمشي عند الراقي الشرعي الشريف؟ حنا دابا كنهضروا واش الله سبحانه وتعالى يرفع البلاء على المسلمين، ماشي على الاسلام بلاصتو، على المسلمين. علاش كتمشي عند الراقي الشرعي؟ علاش كتمشي للضريح؟ علاش كتمشي للضريح؟ ودابا انت كتحدى الحي الذي لا يموت الشريف، هو كيقول لك انا معكم، ذكرني انا هضر معايا، انا معاك انا قريب لك هنا هضر معايا. انت كتخلي هاد الهضره وكتمشي عند واحد الضريح وتعبد وتبوس وهذا. اذا كيفاش بغيتي سيدي ربي يبغينا؟ انا غير جاوبني، انا غير هذا السؤال، انا كنهضر مع المسلمين الحقيقيين، وكنهضر مع الشباب المستقبل، يعني المسلمين المستقبل. بغينا يكون عندكم واحد الايمان حقيقي يا وليداتي. خلينا من هادشي اللي كتشوفوا ما تثقوش. دو شوز عندكم، واحد سي بسيكولوجيك، دو ديسيزيون. يا اما غادي تسمعوا هادشي اللي كنقول لكم، يا اما غادي تنحرف. لان انا عارف، لان اي شاب بغى يجي في هذا الوقت يقول واش دروين هذا، ويلي واش واقع ناري، ها اللي غيمشي ينتحر، ها اللي غيضرب الحشيش، ها اللي غيمشي. لا وليدي لا، الله يهديك. انا كنزيد نشرح لك، ماشي كنقول لك تبعني، خلينا الله يرحم باك. حنا كنديروا خدمتنا كمثقفين، بحال اللي قلت لك انا بالنسبه لي للمثقف والطبيب والاستاذ، واحد السيد هاز واحد المناره وغادي في الظلام وانت تابعني، داير يدك هنا وانا كنقول لك الضبالك شو عندك زيد، لا ما تمشيش من هنا، اجي تبعني من هنا. فهمتوا؟ هذا هو بالنسبه لنا هكا باش كنهضروا معاكم هنا وكنهضروا مع ولادكم، الله يرحم لكم الوالدين. دونك غير الا فهمتوا هاد جوج ايات كيجمعوا كاع داك العادات اللي عند الناس كبار. جلس الشريف وارتاح ليا مع راسك، ما عندك ما دير في الدار، كنهضروا مع ولادكم يجيب لك شي كتاب ويجلس ويقرا حداك ويستافدوا. قرا الكتاب. الا عندك تلفازه والانترنت، انا نقول لكم خلينا من داك دوزام وخلينا من داك بيزام، ولا دخلوا قلبوا على الناسيونال جيوغرافيك، قلبوا على الاذاعات ديال القرايه، كاين اذاعات زوينين غير داكشي ديال المتاسلمين، داك السم اللي طلقوا لنا من اللي جانا من الشرق الاوسط الشريف. كاين اذاعات اللي تشوفهم، تشوف الدنيا كي دايره، تشوف البلدان، دخلوا شوفوا اسيا كي دايره بلا ما يكذبوا عليكم، شوفوا الناس كي عايشين، شوفوا الناس كيفاش خدمت بلادها، شوفوا التقاليد، شوفوا ديانات، شوفوا ويكون عندكم حب التطلع. انا كنقول هذا الشيء للدراري صغار، انتم علموا ولادكم. الوالده دابا ساعه في الكوزينه جرجرها، اجي لولدك اسمع انا، اجي نلعبوا الكارطه، لعب هذه. الوالده شنو بان لك في هذا الشيء اللي وقع بالكورونا فيروس؟ ها الكورونا فيروس شنو هو؟ علاش خصك تجلس في الدار؟ انا كنشوف شي فيديوهات هكا. خصكم تكونوا هضروا مع والديكم، تصاحبوا مع والديكم. كتصاحبوا اش كنقول؟ تصاحبوا مع والديكم. كنتي كتفيق الصباح كتخرج القهوه كتجي حتى ل 8، ما عارف لا اختك الصغيره واش مشات للمدرسه، لا تعدى عليها شي واحد، ما تعرفش اختك الكبيره مسكينه شنو المشكل عندها، واش تعدى عليها الاستاذ ولا هي تعدات على الاستاذه، ولا شي واحد كيتحرش عليها بالزنقه، ولا فهمتوا شنو كنبغي نقول لكم؟ جلسوا مع اولادكم. الغرب ضربنا في الاسره، ضرب الاسره. نحن اخوان المغاربه وليداتي، نحن لازلنا في الحرب الحضارات اللي تهضروا شحال هذه. انا كنقول لازلنا في الحروب الصليبيه. سمع شنو غايقول واحد السيد فرنسي اكستراوردينير سميتو ميشيل اونفري، سمع شنو غادي يقول على الحروب الصليبيه التي ما زالت تمارس على المسلمين. واسمع الا ما تفيقتينيش انا، اسمع شنو كيقول واسمع. Même avec des bombes atomiques, dites-vous. Voilà. Alors vous dites, il faudra faire le compte de ce que la France a fait, notamment en tuant des musulmans dans des guerres menées, dites-vous, avec le soutien de philosophes et l'appui de médias dominants. Oui. Écoutez, depuis 1991, François Mitterrand a converti la gauche au bellicisme et à la politique américaine. C'est-à-dire... غادي يقول الحرب صليبيه. سمعوا. Il a déposé une rose sur le tombeau de Jaurès, qui était pacifiste, qui ne voulait pas de cette première guerre mondiale et qui a été tué justement parce qu'il ne voulait pas de cette guerre. Et Mitterrand, en acceptant les guerres de Bush,
rentre dans un processus qui, je le dis, parce qu'on ne le dit pas beaucoup, mais a généré 4 millions de morts. Il y a 4 millions de musulmans qui sont morts à cause de ces guerres déclenchées par l'Occident et qui ont généré effectivement une espèce de ressentiment généralisé de l'Oumma, de la communauté musulmane planétaire. Et je ne dis pas que c'est bien, je dis juste que je le comprends. Oui. Je vous dis que c'était la réponse politique. Le 11 septembre était la réponse politique à la politique que l'Occident menait en terre musulmane. Oui, et comme le terrorisme s'explique aussi comme ça. On peut toujours faire le moraliste, et ça marche toujours. Les terroristes sont des méchants, ils sont des barbares, nous on est civilisés, on est des bons, et puis l'affaire est réglée. On peut dire ça, mais le philosophe ne fait pas ce travail-là. Le philosophe fait un travail de généalogiste et dit d'où ça vient. Pourquoi des gens peuvent-ils un jour arroser à la mitraillette d'autres individus qui n'ont rien fait, juste boire un coup à la terrasse d'un café ou danser au Bataclan? Qu'est-ce qui s'est passé pour qu'on en arrive là? Et je dis, mais remonter en amont, on ne peut pas bombarder depuis 1991 des populations musulmanes partout sur la planète, Afghanistan, Mali, Mauritanie, détruire l'Irak, détruire la Libye, détruire la Syrie, détruire tous ces pays-là, faire monter une espèce de violence généralisée. Croisade, vous dites, c'est la croisade de Bush à laquelle la France est alliée. Mais c'est une croisade. C'est une croisade, voilà. La France, quand elle a choisi... سمعت الإخوان شنو قال؟ هذا فرنسي يقول أن الأوكسيدون من الكروازاد يعني لا زال يقود حرب صليبيه على المسلمين. هذا ما فرنسي يقولوا، لكن فرنسي من نوع خاص، يعني الناس بحال هكا لا يقام لهم ولا يقعد، يعني الناس كيضربوا بالحقيقه بحال اللي كنهضروا حنا، يعني بغى احب من احب وكره من كره. هنا غنشوف واحد النقطه الله يخليك هضر عليها واحد، عار على اتصالات المغرب، عار مليار عار، وعلى التليفونات وعلى والو. قال لك ذاك الرقم الاخضر ديال كورونا كيتخلص باز كتزيدوا تاكدوا المغاربه بانني عندي الحق، لان احنا محتلين في ذاك البلاد. المرضى عباد الله وباء وداير الرقم الاخضر بالفلوس. انتم ماشي غير شفاره، انتم مافيا حقيقيه. تحيه لهذاك الطبيب اللي هضر عليها وكان في الطوموبيل شي واحد الفيديو. انتم مافيا حقيقيه، يعني عنده الحق حتى داك الطبيب. يعني الواحد مور هاد كورونا يسالي مع اتصالات المغرب كاع، وقيلا نختارعوا شي ريزو ديالنا، لان تا اوروج ديال لي فرونسي. شوف حنا ما بينا اوني اونتر دو فو، ما حيتنا الفرنسا يعني الفاسدين ديالنا، وما حيتنا الفرنسيين كيطحنوا فينا. الشاب المغربي لا سيتوياسيون ديالك الا عرفتيها ديال الشاب راه سي تري امبورطون. قال لك اخويا النيميرو فير بايابل يا امازون سي انكرويابل. هذا كيزيد يبين على هاد القوم اللي كيحكموا المغرب. وثانيا واحد السيد تاين زيده قال لك النصف من المغاربه جاهلين. عندك الحق، ما كذبتيش، وحتى كنهضروا قلنا لك الغرب لقد يعني حاربنا الغرب بالجهل. قلنا لكم جاهلوا، ضربوا التعليم وضربوا الطب، وانا متفق معك. دونك 50% اخويا جاهله، اذا 50% تقري 50% الاخرى. مثلا انا دابا جالس في الدار، عندي الوالد والوالده ما قاريينش، حتى حنا والدينا ما قراوش، هذه واخا ما نهضروش على والدي. عندي خوتي النص ما قاريش، يعني النهار كله كيدوزوا غير في الدار في الزرقاء. عرفت غندير؟ والله العظيم جو فير. قلت لكم اخوتنا المغاربه، الثوره الثقافيه والطبيه والعلميه راه غتبدا من المنازل. عندك يسحب لك الدوله غادي دير لكم ثوره ثقافيه، واش كدير مين تقول لا؟ راه دوك راه ما كرهوناش يمسحونا كاملين غدا. الحكومات كامله ما كرهتش تمسح من غدا البلدان ديالها. الميريكان هما الوالا راه كيقولوها عليهم، ماشي غير انا. دونك 50% اللي ما قارياش تخلي تقري 50% الاخرى. انت وليدي بوحدك جالس في الدار، علاش غدير؟ حاول، واخا النهار الاول راه الوالده غتشير عليك بشي مقله ولا بشي حاجه، ولكن واخا ديرها وقول لها جي الوالده انا مزاوب، لان والدينا ما مولفينش وخوتنا ما مولفينش. ولكن دابا حاصلين. باش قلت لك هذا الحاج الصحي فرصه لا تعوض. ما عنده ما يدير في الدار، قول له اجي اخويا جلس هنا وليدي، انا هذا الكتاب غنقرا عليك قصه، غنقرا عليه قصه، غنقرا عليه جورنال، غنعاود له شي حاجه، غنقرا. واخا انت ما قاريش يا ولدي، انا كنعرف اللي غتقول، وكتشوف شي ايميسيون بالانجليزيه ولا بالفرنسيه وما فاهم والو، وبقى تشوف، لان ما غنعرفش كيفاش نشرح لك هكا. حنا كانسان ميم لو سونسوريال ما غنعرفش نشرحوا لك بالعربيه. لو سونسور لتر هيومان والمخ ديالنا راه عجيب. لو كور هيومان واحد الحاجه خلق الله سبحانه وتعالى عجيب. لو كور هيومان بحال اللي كيجدد الراس كيجدد نفسه. المخ ديالنا كيجدد نفسه. يعني انت الا كان عندك الدويل، الا كان عندك يعني واحد القوه لداخل باغي دير شي حاجه راه غديرها. هاد الهضره هادي كنوصل حتى داك الناس مساكن اللي كيكون ما كيمشيش برجلو، واحد الوقت كيبدا يتمشى بشويه بحال هاد النوع، باغي دير شي حاجه ديرها توصل ليها. العلم قال هادشي كاين. يعني تقاتل. انا عندي اخوان في لاباج ديالي كان كيكمي حياته كامله الحشيش والكارو، نهار اللي بغى يوقف
والله العظيم الا وقف اكستراوردينير، وقف ما بقاش في هذيك اللعبه يعني لو وقفتو غادي يجيني السكر ولا لا والو، وقف. عرفتي علاش؟ بحال اللي قلت لكم شحال هذا المصلحه ديالك، شوف راسك انت باغي تموت الله يعاون، حتى واحد ما غيشوف فيك، شوف المصلحه ديالك انت كانسان شنو بغيتي انت شنو بغيتي. باغي تموت بسلامه، هادشي اللي بغيتي. علاش حنا بغيناك تبقى معنا اخويا، علاش غتموت؟ يعني باغي تموت راه كلشي باغي يموت، راه ماشي غير انت، كلشي باغي يمشي، يلا صافي. ولكن نجي نجلسوا مع بعضياتنا، علاش يضحكوا علينا الاخرين؟ لان الاخرين داكشي اللي بغاو يبيدوننا، ولكن جات الضربه فيهم. في نظركم اوروبا ملي غادي تطيح دابا اقتصاديا، ملي غتجيب الفلوس من على دارنا حنا يعني لافريك وعلى سورتو شمال افريقيا، وانت الوليد الشاب اللي داير غير راه هذاك هو المستقبل ديالك. دونك ما عندك مستقبل، فهمتي ولدي؟ دونك تقول لي دكتور شنو نديرو؟ انت حرام نقول لك لا، تروفي اون فورمول. تروفي ما يمكنش نقول لكم كل شيء. حنا كان شنو تلقى بحالي انا اللي كيدوي مع المستقبل وكتعرفوا هذه ما هي نعطيك المعلومه. فوالا سكي سباس. راه كتشوفوني كنهضر مع 2100، راه يمكن ميساج وصلهم وصيفطوا هذا الميكرو فيروس، هذا الكورونا فيروس. شكون عرف؟ راه هذا العالم يعني سبيسيال، لان الكورونا فيروس لقاو هذا الفيروس كيتبدل، عنده لي ميوتاسيون وديما كيبين اعراض جداد. من بين الاعراض الكورونا فيروس اللي لقاوهم مثلا قبل ما يبان فيك المرض، كيلقاش عندك الحاسه ديال النيف وديال الذوق. دونك غير كيقول لك العلماء وهادشي اللي شرشور، الا كنتي في واحد الجو اللي عامر بهذا المرض، ما كنهضروش على المغرب مازال ما وصلنا هكا، ماشي الشريفه عندك مشكل مع البصل ولا شي حاجه تقول لولدك صافي راه جاني كورونا فيروس. لا، انا كنقول لك ديك البلايص اللي فيهم الوباء، الانسان اللي جالس وكيفقد الحاسه ديال الشم والحاسه ديال اللوكو، هذا كان لك من بين الاعراض ديال الكورونا فيروس. الا كان بحال هكا كيمشي يدير راسو في الحجر الصحي التلقائي بلا ما تبقى تخرج وتغوت، وهذا شد على راسك هذوك 14 يوم وتسنى. فهمتوا؟ دونك اخوتي المغاربه هذا الفيروس حتى واحد ما كيعرفوش شنو هو. دونك كنقول انا الشباب الله يرضي عليكم، فهموا الميساج اللي كنقولوا لكم. لوروب وليزيتازوني بشهاده الناس ديالهم طاحت، دونك خصهم الفلوس. واش دابا انت كتظن فرنسا طاحت غادي تمشي بسلام؟ وحنا كنعرفوهم لي بلو رونكونيي دو لونيفير، دونك غيبغيو يجرجروا معاهم. ما طلعش نجرجر معايا كلشي. فهمتوا شنو كنبغي نقصد؟ دونك الا ما لقاو يسرقوا منا يفو ساتوندرا كيلك شوز، تسناو. اون سي جامي شنو ما عارفينش شنو يقدر يديروا هذوك الناس عباقره بزاف في الشر، عباقره بزاف في الشر. حنا معنا الحي الذي لا يموت وهو كل شيء، ولكن حنا شنو كنبغيو نقول لكم؟ شدوا بعضياتنا تهلاو في بعضياتكم، شدوا في بعضياتكم. انت كنعرفك اولدي عامر النص ديال عارف الشباب المغاربه. هضرنا مع الدكتور النيبي عاوتاني نزيدوا نعاودها له ديال لوبيتال ميليتير ديال الرباط دورجونس. صيفط دو زيكيب من طنجه وتطوان، الله يرحم الوالدين. بديتوا بمراكش وهذا هاودوا لطنجه، الله يهديك. راه تدخل المستشفى محمد الخامس والله تتصدم، غدير اكثر من ذاك العام اللي دخل السبيطار ديال الجديده بقى دايرها. هذا العامل هذا خدام الدوله دخل السبيطار بقى دايرها، العامل ديال الجديده. وانتم اكثر فيما دخلتي راه غتعرف القيمه ديال هادشي اللي كنقول لكم. فهمتوا؟ دونك اخوتنا المغاربه الله يجازيكم بخير. ها هو الحل اللي غادي يمشي بينا. الشباب المغاربه راه كنعرفوا اللي كاين، راه ما خلاو لكم والو، بقى غير داك قله الشغل مصيبه. يعني النهار كله كدوزوا في الزنقه، يعني ولفتي. يعني دابا واش جلس في الدار خصهم يربطوك، راه كنعرفوا هذا الشيء. اوليدي راه مشيو تفتحوا المخ ديالك لقاو النص د اليمين فيه الكتاميه ديال المنيح والنص الشمال فيه سامحيني. هكا داروا لكم، هما بناوكم هكا. وحنا ملي بغينا نجيو نهضروا معكم نوض كتعايرونا. شتي على خطه اكستراوردينير. يعني نجي انا بحال اللي قلت لكم شحال هادي وانا كنغوت في الفيسبوك كنقول مسلمين ندخلوا بحالكم، رجعوا للاراضي ديالكم. كلشي ناض كيعاود، شكون اللي كيقول غنوصلوا لهادشي؟ كلشي كيعاير. دونك انا ملي كنقول لك دابا هاد الهضره الاغلبيه كيخرج وبزاف عليك وتشكر كتخور ومشى. فهمتي؟ سايتي فيكم هذه خطه هذه باش من النوع ديالنا ملي يجي يهضر معكم حتى واحد ما يسمعوا. ولكن كاين سيدي ربي، كاين شي حوايج قلت لك الله سبحانه وتعالى ملي كيبغي راه كيتكي على البطوله. هذا الشيء اللي كاين. الاخوان كملت شنو بغيت نقول لكم دابا حنا سالينا شنو نديروا سكسو. الحجر الصحي شنو غندير؟ كتعرف طيب ويلي. بسم الله والله يا ربي. يلا عندنا سكسونا. نعم سيدي، هذه عاد شريتها، هذه راه جبتها معايا من الدار. ها انت سكسو ديال بخير وعلى خير. ما كاين ما يدار، ماشي غادي نقنط ولا غادي نخرج نتقاتل ولا ما عرف شنو غندير. غنجيب هذه. نعم سيدي لا خير. ها حنا سكسو في الاول كديروا هنا، شريتو من هنا ياك. انا غادي ندير شويه الماء. انا نوريك كيفاش كيتصاوب سكسو بيد وحده. شويه ديال غير شويه ديال الماء، غير شويه. ها انت
وكنغني نعم سيدي، والوالده جالسه لهنا، والوالد راه هو كيضحك تما، والكارطه والروندا والضحك. اما الا جينا تقول لي السي مراد والو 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 صافي، يعني انت ما فهمتيش الميساج، ما فهمتيش باننا حنا في مؤامره. الفرنسيس انفسهم شافوا يوم يطحنوا فينا وبداو كيقولوا راه حنا في حرب صليبيه، وانت مازال تابع ذاك الخط. اذا ما فهمتي والو. انت كدير بحال هكا، ولكن باش ما يديرش لي بول بحال اللي كنقولوا. غنزيد شويه د الماء. في الاول ما كاين وغندير شويه د الملح، ولكن الملح حتى الثانيه، ولكن نديرها حتى دابا الا بغيت. حنا بغينا نديروا اللي بغينا. غير الماء عادي. انت نعم سيدي. انت غادي نشدنا نديرو اخويا شويه د الملحه. شويه د الملحه. انت غادي ندير شويه د الملحه. انا ولفت كناكل مسوس اخباركم. دونك والديكم الا ديروا فيهم الخير، هو دابا اللي كيكمل الكارو يحيد الكارو. راه قلت لكم غير كيشحف لك الحلق ديالك راه المشكل. على داكشي باش قلت لك الكارو غير حيدو، وماشي واحد كيقول لي الكارو نحيدو اجي والحشيش واخا. واشو دابا هذا اش غنديروا معاه؟ قال لك الكارو يحيدو والجوانات واخا. يلاه هذا اش غدير معاه؟ شتي وإلا كميتي حدا الوالد ديالك راه بحال اللي كتقتل الوالد ديالك والوالده ديالك. وعلاش اخويا؟ علاش؟ انت وسعوا خاطركم. انا كنقول لك هادشي اللي كندير معكم وليداتي نتوما خصكم ديروه. نتوما ستيتوسكوب وبالكرافات. انت دونك غادي يجي هنا. بلاتي غادي نقلب هادشي لان غادي نحتاج جوج يدين. انا غادي نحط لكم هنا نعم لان هذا الحجر الصحي. شنو غنديروا؟ الكرافات والستيتوسكوب والطياب. شنو المشكل؟ ما فهمتش انا زعما شنو المشكل. قلت لك شحال هادي سبحان الله هكا كنت كنوصيكم نوض الصباح ضرب شي تسيقه للدار وانت كتغني. شنو المشكل؟ راه 20 يوم غدوز. انا قلت لكم ماليزيا ولازي ملي زادوا 14 يوم هادشي راه سي سيريو الاخوان. راه ماشي ضحك. راه اون فوا كيجي كيدخل لك الفيروس راه كتزدق في مشاكل اخرى. انت سيدي. تحيه لمريم امجون الى جميع الدراري الصغار ديال المغرب. الدراري الصغار اللي كيمشيو للمدرسه والصباح قراو، ما تصبحوش ناعسين، قراو. راه الغرب كيحاربنا بالجهل. قد ما كنتو جاهلين قد ما يبقاو كيستعبدوكم. حنا راه استعبدونا، ولكن تدرنا 51 عام عاد عقنا بهم. 51 عام. ملي كنت فرنساوي كنقول لكم عندي 51 عام ياك اخويا، راه كان صغار هادشي اللي عطا الله ماكم. الدراري الصغار كلكم قلبوا على القناه ديال مريم امجون. حنا ولاد الشعب باش عرف ولد الشعب هو الذي نفتخر ببعضنا البعض. فهمتي؟ ولاد الشعب اللي كيحقروا بعضياتهم عرفوا نصكم. اما الانسان اللي كيفتخر بخوه المغربي هذاك هو اللي مزيان. مريم امجون عندها واحد القناه وكتعطي دروس اكستراوردينير. قلبوا عليها كاملين في الانترنت اللي خصو يكون مجاني. اتصالات المغرب والله الذي لا اله سواه. الا ماشي غنقول لكم ما عندكمش الوجه لا تحشموا. انا عارفكم اودي المغاربه اللي عاد كيفيقوا. نتوما اكدتوا المغاربه باننا محتلون في بلدنا. ما كاين مشكل. المهم درت الماء الدراري. ها انت دابا غادي نقلب. انا غنوريكم. غادي غير شويه. انا قلت لك ما خصناش نديروا الماء بزاف، وكتخليها واحد 15 دقيقه. انا غادي نشعل الماء فوالا، وكنخليها واحد 15 دقيقه. بغيتي نوريكم. الله. ها انت هذا كديروا هنا. ها انت نعم سيدي. بخير. قلت لكم هذا جبتو من الدار، وهذا عاد شريتو من هنا. دونك ها هي كتسخن بخير وعلى خير، وكنخليوها واحد 15 دقيقه وكنتسناو. ايوا هادشي اللي كاين اخوتنا المغاربه. تهلاو ليا في راسكم. عاوتاني كانت شي معلومه اخرى نجيو نقولوها لكم. تهلاو ليا في راسكم وشدوا بعضياتكم. تهلاو في الوالدين ديالكم اللي جالسين. تهلاو في الناس الكبار. قلت لكم الناس الكبار ينعس حتى حداه قريعه الماء، غير يحس بالشحف يشرب الماء. راه عيت ما نعاودها لكم. والله يخلي الصحه والسلامه والله يحفظ داك البلاد.